انا جاي اقول لامي: لو شفت حلو في دنيتي فالحلو كله بدعوتك. لو ليا طولة بال اعيش فعشان انور ضحكتك. والله ولا تسوى الحياة لو هصحى يوم ما انتيش هنا وتعيش يما وعيش انول شرف اني اخدم جزمتك. انا ياما ناس فرقوني يما وكنت وحدك عزوتي، وما كانش حد يشيل همومي ويجري يمسح دمعتي. ما لقيتش غيرك في الحياة بيديني حنية وأمان. أنا أمي مجموعة بشر سندي وحبيبتي وصاحبتي. لو أحكي عنك أقول بفخر أنا ابن أمي ومنها. ما أكبرش أبدا على القمر وأكبر على الناس كلها. أنا وطي على إيدك وأبوس أعلى وأزيد قيمة ومقام، وتشوفني كل الناس كبير وأفضل صغير عندها. تطبخ لي أكلة ما أحبهاش وفي كل مرة بتتصدم: إزاي يا واد ما تحبهاش؟ طب دوق أكيد هتحبها. عن كل مرة أسهر وأغيب ما تنامش غير وأنا في المكان. عن أحلى واحدة في كل شيء والبركة في البيت والزمان. ما احكيش لحد ولا اتكشف ولا سر يطلع غير لها، وبحبها وبقول لها إن انتي وسط الخوف أمان. أول خطاوي خدتها وأنا جنبها. أول كلامي من الحياة كان اسمها. أول بداية في كل شيء كان عندها. وإن قلت وأنا بتوجع قبل ما أقولها تحسها. فإزاي ما أحبش قلبها وأنا حتة منه ومنها، وحاجات ما يوصفهاش كلام. إن كان في طبعي شيء وحش أو شيء جميل فم اللي ربتني بأدب. وإن كان في طبعي شيء وحش فالدنيا وأصحاب السبب. أشهد لها ولا قصرت ولا خدت منها إلا الأصول، ويدوم وجودها في الحياة وخطوة رجولها على العتب. سألوني عن مين أدبك، قلت لهم أمي وصبرها. طب مين سبب إنك تمام؟ قلت لهم أمي وقربها. طب مين معاك وقت المحن ولا يوم يسيبك مهما صار؟ قلت لهم أمي في وسط ليلي كانت بتخلق لي النهار. يا لهو يما على الزمن لو كنت مش موجودة فيه، ويدوم عليكي صحتك وحنانك اللي انا بقوى بيه. تتضايقي من سهري وحياتي وتروحي تشكيني لخالاتي وتكلميهم بالساعات عن وصفة البيض والبانيه، وتعيشي حلوة وتفرحي. يا قلب كل ما اشيل هموم كان يجي ويشيل مطرحي. مين اللي علمنا بقى طيب ولا سامح في الأذى؟ من كان يقول لي اعقل يا واد وبلاش معاندة ونرفزة؟ من كان بيفرح لما حقق أي إنجاز لو بسيط ويداري عنك وام مصايب والخناق في المدرسة؟ وكبرت يما وزي ما انت ما بتناميش غير لما انام، وبتاخدي بالك من هدومي ومن طريقتي في الكلام. بتكبريني قصاد صحابك وانت عارفة ابنك عبيط، والكل يبقى عليا نار اما انت بس برد وسلام. فتحت عيني يا نن عيني وانت حن الناس عليا. انا امي كانت بتغيب تغيب وتجيب سعادة وهي جاية. لو هوصف امي في كلمتين وانا عارف ان ده مش كفاية، فاقول لكم الست دي عمرها ما سابت ايديا.